تسمحي ولا وش دار؟ نسمح؟ واش دار لي؟ شوفي مدام واش دار لي. شوفي مدام واش دار لي، وخلي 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 واش درت لي كامل. معليش ها؟ مدام، بالك 4 سنين ما غلط. تدخل ما تجي ما تفاقد. استناي مدام، استناي مدام، غير ربي اللي ما يغلطش، والله يغلط بناد. كاين كتر بصح وجا طلب السمح، ما عليه ما فيها والو.